أيدوي معري بونس بخل يا تجنا نمنتهي جزيخا نبعلخا زيت خونلي إلى تزارو لا تمليسا عدس عمات رأتن برلنا بونت عدوي معري إنكو عدس لكي مسي شاكر موسى شاكر إنكو عنا بزي خبر زي أبز حكامي تشح سبسكرايب بزي خارينا يلنا بتعمي دسي لنا كبرات حواتي بمي تشح سبسكرايب مخنيات بمقار رومو سوف جزء إلا له نديله سربرايز جيروا يا كمتي أفتمتها وزرهم قومارتي كبرات حواتي وناس بتعمي درسيلني خطوك خلا بخيك السحك هلا السحة مالتي جن مبزحت أسي بخياتي يودي يوم مكنياتهم تزرار بقات توصق قالات منامنسي تعمل تني لك هاي استماسلك كنا عدسي تتحقس رابونت هذا بتشازي خنس ولا دخا بوخا دخاس بولا دنك حقوس هلا ومسي يوم عري بونت ندعي أدخا بهوت خلاسي التنسات للي التنسا اتمنيو بزح خلا كتر دوم تصفاني قبر كافتي زني خايرو مجانا حد ميلين سبسكرايب أتيها هالريكاون تصفاني قبر بدعمي خا جوز بتعم مالتيو أبز أربع جزئيو يوتيوب كفيتو موسى شاكر أنا وني فلت جانا حد لك جمهور خلهم مسوي أنا وني يوتيوب كفيتنا بتعمي جوز كافتم تجارو علوز توهالت أنكيرو ليت قطرن سرح كينا عقا عزيزي نعيد أمن يلس سرح كينا عقا ليت قطرن سرح كافتم علوز توهالت تبارات تجارو حد موسى شاكر يبونت حد سودمو كسرح خلو بق أسرح كي مارز كسرح خلو نسب تسفاي خونو سب كأوريدو ما أنس نمنتهي زي سار حد عيلو تمرتي يهبك عيونا مسي شاكر بزيقات أمي بتعمي يزرنا أكا بتعمي يك عندي عاوي خورت هلنا بخا مالتك بفلاي دوما ندخات جبر الحاليت كبخا بزحات منعسيكم مهار يميلة تسفاي جبر مالت كم يخلقكم ما نمسوكو عديو زي خبر ندي زي حليل ليلن جن كم مسي شاكر جني راخن حق انزرابونه كم مسي شاكر سيرا اخي بتعمي دسلك بك اجواز ندي زلو اخورت ندي زلو حاليت بتعمي يقاري منه مالت زادي دمو بتعمي يا جوز نساون تحجزو اندي جن دمسي بك أندعي معات النيوتيوبرات معات النيوتات جن نبيت تسوونكم زي خجور أندعي يا أخي حتى لا يوتيوبر ذا فيلم قالت تسرح نساون جوز يعني نبيت سربرايز قبريا مبزحتهم يوتيوبرات كريون كلها جن بتشايك ارتاقور لي كومسي شاكر جن أيوة دري حق مزرعة إن نما مخاويك ندينا دومو زابير أملاخ ندينا عدينا كون زي كنت تخيل زخنا علمت عناني هبا نسخون عوي درجة بزحخا ولي تمرعخا وليدكا نختر دومو زابير أملاخ تجزين السوق أرواي ورا ما دق عبيت ويا معري زابيديو زيا بوانا استحزاز زمزاقو مالتيو قداماي ነገር ናይ ሙሴ ሻክር 100,000 ሰብስክራይብ ሞተው ነኝ እንኳን ደስ በለካ በመባልውን እና ደግሞ ብኡ ምክንያት ገይር ነዲ ሰርፕራይዝ ለዝገራ ደግሞ አጋጣምት ቪዲዮ ክሰርሐ ስለዝደለኸያ ከኡኻዓንይ በተለይ ዛ ቪዲዮ እዚ አስኪ ናብ ተጋሩ ብቻ حفشاوي ናብ ስራሕ ዝሰኣነ መናእሰይ ሼር ክትገብሩ ለይ ይደለያ ምክንያቱም መብዛሕቱ ሰብኒ ዓድና ስደት እዩ አማራጭ ዝገብሮ ስደት ወፂና ክንሰርሕ ክንልወጥ ኢሉ ስደት ሞ ኣፍቱ ዝደልዩ ቦታ ከይበጽሓ ፍኦዱ ባሕሪ ድዩ ፍኦዱ ሰሃራ ድዩ عدمي مات فقود بحري فقود برخا زقار مناسي بزحيو كافتي زي حسو بوتا عتيو زلوت قليلك بقتي امن قد زقاري بيانس كاميتي 10% يوم تم بسلام زعاتو صريح حمز الوط بي 7-8% امن قد ينقلاتا عبو موتي في الليلنا بزح نقر بزح شكر زلينا يسدتنا كبرات حواتي ازي نافتم سده زمرزنا نافتم سرح سينا إلهم بيتساهم زج انو سرح سينا إلهم زنكاراتتو احواتي شير كتو للي يدل يبيزا خاتكم لايك شير سبسكرايب قوارو مالتي شير بولي لايك قوارو نعيقونا برتاتو عني
أنا كبرات حواتي تخلوكم يفتو يوتيوب مالتي يوتيوب بطعمي يزخفل يوتيوب بطعمي يزخفل كم يكون لكم يخل حزي يوتيوب حزي وأنسي عد عربي دجاج ولا بيتسكم حدا ميتشح قرش دخفت اللي ك لآخر اللي قداوي مقبيت خفت ويك عني دم كان نجريك عزخن شغط كسر حسيس كحدا ميتشح لآخر اللي حدا ميتشح لآخر اللي نقول نحواتنا مالتي تميتشح أو حد كتجزء جزء خراي كتكاريو نفتي أنا من تبلوا ياخم كل تسلسل ميتشح زي كأكل خال ولا تميتشح بتازح حزقرت إن كان سرح دخفيتكم مسي ميتشح كاتلك أحو مالتي كرات حواتي تعيز ذلت موبايل تعيت موبايل وي ميتش حكلتها ميتش حونا يهلكم ناي بعدتهم ولا يتلقحوا ولا كابيت سكم عيت لمونسي منم بقى ميتش حيوز جز خراي دلي ناي تاكسي دلي ناي كزعي دلي يوتيوبكم كابيتكم لخد صرحة يا بزيادات عمز فيديو دي صرحة زلهم مالتي كبرات حواتي يوتيوب كنت صرح خلهم دمو انتهي كسرح لكم اي تجرنوا حزي يوتيوب اب يوتيوب تعاتمو كم حزتكم رأيكم كافت يوتيوب رأيكم يخم تايكن سرح لكم أو أخذكم يوم تم هربك ما بزحت أسا يوتيوب خافت إلى نيرس تاي مو يكسرحي بالتجمت لي حتى كا أنا يوتيوب تايك سرح زي خناسي حد يوتيوبر انتهي يسرح له بق خوري خام مهاريو انتهي يسرح سايب بحرينا سرح سانكم ناس سدت تخارج لكم عاف سدت كفلنا من بزرخونا ينقري بلنان ጭንቀት حمام تزي خوينو منم كاميتي 20-30% كلوت يخلي 70-80% كن سدتኛ ايلوت نا عد خسرح خاغن تلوت خليها ስለዚህ ካፍቲ ህይወትኩም ክልውጥ እኩም ኢለ ዝሓስብ ደሞ ዩቲዩብ እዩ ዩቲዩብ ብጣዕሚ ዝኸፍል ስለዚህ ስርሑ ማለት ዩቲዩብ ክትከፍቱ ከለኹም ደሞ موبايل للاماني اذا ناي عدنا حزي ناي 10,000 حساب ناي 10,000 قرشي كم يزل موبايل له حزنا يي موبايل سامسونج يا جي 7 0 جي اخونا سامسونج جي A02 تازه حسرت يا باقر يوتيوب يسرح باقر يوتيوب يسرح ناكا دمو او اثيوبيا بيانت ك10-3 بالعلي اي تبزح 10-13 تشيط او اثيوبيا مالتي ስለዚህ نجازة خريت خفلو نجازة عيد خفلو بعصت حمشتش حسر كجازيكم بتاع يوتيوبكم كفاتو كبرات حواتي يوتيوب كفيتكم أو عاوي درجات توزحكم مالتيو تأنكركم تسارحكم تعي زي الرأي اللي سبسكرايب يجبرني لكم ندحرت كي تمرسكم سألكم ليه تنقطرن سرحو حدا معلتك كتعوي حدا معلتي عاوي درجة قد نزحنا لكم وشتكم حسومو بقى أسألكم ليه تنقصر نحن أسرحكم يتي بتعمي ينتنزل لك خاوق عن بتعم جوزات بلحظة تخينكم مستمع بيت يوتيوبرات ناي مزراب كألات ناي دراما خمسة ناي دراما نجار زحق نجار زمهر نجار نحرق زبط صراحة نحسر خينكم مستمع بيت يوتيوبرات تراحكم شاري جور لكم كم نجار كيوتيوب زعبة مالتيو خلت سلسة فيديو شاري لكم سبب نحر زي رأيكم تسفى زي مقراز كاس بقاس نحنا 4-5 عامتنا أوزي بس إحنا ولا بزح كويخون كن إجزابير المسكن بزل نجرتها مسكين كادومو إخا قال إخ عن التركم مالت سلزي كم زجركم يتيكو تصرح تسفى يقبر إن سدت أمارات إخوانا جنا في تزحسونا يكي بس إحنا هيوتنا يحلف قدعاتي بس إحنا أكلتنا يقدر بس إحنا جر ولدنا نحزن ولدنا معرض جزا شيء نفس سدت سدنا لو يوم سلزي كرات حواتي سدت وتسخا بتشا أيكون انسراح نبيسكم أي تحزنوا يتيكم سرحوا